سميتي حميد جوشي، j'ai 20 ans، buteur de USM الحراش، ولاعب في مولودية d'Alger، les catégories تاع مولودية d'Alger كاع لعبت فيهم، تربيت فيهم حتى en senior. مضيت رسميا، كنا متفقين على 3 سنين، mais manager تاعي تفاهم مع الرئيس، سينا معاه 5 سنين. عندي 10 minutes mais سينيت، الحمد لله، c'est bon. ان شاء الله باذن الله نوعدهم حاجة الاولى buteur تاعهم، ان شاء الله نفرحهم ونكون في حسن الحظ تاعهم ونصنع الافراح للشعب كيما هدايا. النادي افريقي معروف، شعب كبير، وان شاء الله نفرحوا، هذه امنيتي الوحيدة.